اخ يابا تعبت. يابا وين كنت من البارحة لليوم؟ يا معود كنت بالمستشفى. ها؟ خاف دعمت بنية؟ لا يا معود لا وداع صبرية. ها؟ خاف دعمت شايب؟ لا وداع كاسب. بعد شو عندك بالمستشفى؟ يا معود ام صديق عندها حالة ولادة وكنت وياهم. شنو؟ خاف انت رحت تجيبها. ها يا معود شنو السالفة رحت اجيبها؟ بس غير صديق ولازم اوقف وياه، شنو السالفة؟ والله عمي زين، انا اخوك البارحة طلبت لفة فلافل ما جبت لي. عمي اجيب لك لفة قص، بس خلينا انام لان ما نايم من البارحة، اريد ارتاح لي شوية. كلام زلم؟ عمي كلام زلم. بس بشرط تخليهم يحطوا لي عليه صوص. ماشي بس بشرط اريد انام ما تخلي ولا واحد يقعدني. انا على بطني حتى ناطور اشتغل. يلا ماشي راح انام لا تخلي واحد يقعدني. يلا ماشي يلا. يلا. ويا كرار كرار. ها يابا ها شو تريد من كرار؟ ابوي اريد اقعده عندي شغله ضرورية ولازم ادزها هسه. ابوي والله غطيه فد ساعة هيك وقعده. ولك ساعة شنو هي؟ اريد ادزه عندي شغله ضروري هسه لازم ادزه. لا يابا لا مو والله تروح عليه اللفة. اها ترى انت ميت على بطنك. ابوي اقل الساعة وقعده اريد ادزه لان عندي شغله ضرورية لازم هو يروح بيها. ماشي يابا ماشي تدلل والله. مثل ما فهمتك. كرار كرار. اوه لك اقعد اقعد كرار كرار. يا معود شكو. انا دول يقعدونك وانا ما خليتهم. انا دول يقعدونك وانا ما خليتهم. وانت زين ليش قعدتني؟ هيك بس حبيت اقول لك رادوا يقعدونك والله وانا ما خليتهم. لك الله يطيح حظك. كرار يلا روح جيب لي لفه. شلون؟ والله ما اجيب لك لا فلافل ولا قص، يلا مش اريد انام. ها؟ يابا.